جواب عبد الله البيور قرآن من بيناتك خبل العجب الأمر ولن يجعل يانجتين جنة وتم من كخم الله جل كخم مولايم كتبت يلا نتفوايم مالكون ألكم كخلفايم الخير المختار لازم الذي نفوذه تختار فعطلت في البار لا سيطان كبكبوا خير الورى أطار نوم الأنغازه بخير تجير بار نرو لك سير كرباب فمن يعجر في سبيل الله منا قطنت ففدان الله خجاكم من الإله نورا سيدنا جبوكم على سمتنور خجاكم من الإله نور زين بما جاكو كروا لزند نور خجاكم من الإله نور بما جاكو كروا لزند نور ومن يهاجر في سبيل الله